مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne سومي كيك. اليوم راح نديرو غرزة جديدة اللي هي بان ديبيس او ميل. دونك انا درتهم في لي مول هكايا مولا كيك صغار. تحبوا ديروهم نتوما تحبوا ديروهم كبار كيما حبيتوا ديروا كيما راكم حابين. بون برك انا حبيت حاجه جديده كيما على بالكم. بسم الله نبداو لا غوسيت انصامبل. الحاجه الاولى عندنا 250 غرام دو فارين. هنا فيها un paquet de levure chimique, الملح, une pincée de bicarbonate راني نوريلكم فيهم. voilà عندنا un œuf وعندنا 75 غرام de sucre وزيت هنا عندي 45 مليلتر والحليب 125 مليلتر وعندي هنايا لي غران داني رحيتهم كيما راكم تشوفوا حبه حلاوه. وهنا عندي لي كلو جيروفل باردون هو القرنفل راني رحيته تاني اون بودر. نرحيو كامل هاد لي زيبيس اون بودر. وهنا عندي ليتوال دو باديان تاني رحيتها اون بودر كيما راني نوريلكم. وعندي هنايا جينجومبر اي كانيل الزنجبيل والقرفه. دونك عندنا الزنجبيل قرفه حبة حلاوة نجمة الأرض والقرنفل. فوالا دون اون كاسرول ندير الحليب لو لي مع لو السكر. تقدروا ديروا هنا لا كاسوناد الا حبيتوا لا كولور تجي بلو فونسي تقدروا ديروا كاسوناد اللي هو لو سكر رو. دونك هنا عندي لو ميال. انا استعملت لو ميال لو فري ميال يعني ناتورال. درت 2 كويير سوب. دونك هنا نتوما هي نورمالمون لو بان ديبيس ديروا ميال دو فلور. دونك انا هنا استعملت لو ميال دو شاردون اللي هو العسل الشوكي. دونك سيتو سي لا بروميير فوا نسييه تاع لو شاردون وخرج هايل. فوالا ما كاش فريمون ديفيرونس بينو وبين الميال دو فلور في لو بان ديبيس. الوغ هنا درت دون ان ريسيبيون ندير البيض مع السكر ونخلط. كي سخن هذاك الحليب ولا الميال والسكر اللي درناهم صومبل نبداو هكاك هو سخون ونخلطو كيما راكم تشوفوا غير بالعقل. راني زربت لكم هنايا باش نخليها لكم كامله وما تجيش لا فيديو طويله. دونك هكا كيما راكم تشوفوا غير بالعقل وتخلطوا باش لوف هذاك ما يطيبش. فوالا دوكا نروحوا لي زانغريديون سيك. نديرو كيما راكم تشوفوا انا بديت بلا لوفور لا فاني نسيت ما قلتها لكمش من قبل. بيكربونات دو سود اي لا فارين. فوالا هنا نروحوا لي زيبيس. دونك هنا راني ندير قرنفل. بون لي زيبيس ما نقولكمش شحال كل واحد يدير كيما راه حاب. نتوما ديروا لي بيس اللي راكم حابينه يكون فور هو اللي كتروا منه. دونك انا كيما راكم تشوفوني عيني ميزاني. فوالا هنا لا باديان راني ندير وهنا القرنفل والزنجبيل. فوالا ونصفيوهم بيان سور ونخلطوا. très bien le fouet manuel. هنا ما تسحقوا ني بيتران ني باتور. لو فوي مانويل برك. دونك كيما قلت لكم الا حبيتوا لا كولور تجيكم بلو فونسي تقدروا ديروا لا كاسوناد اللي هو لو سكر رو كيما حبيتوا. انا حبيت ندير سكر نورمال. دونك بان ديبيس كيما على بالنا بالعسل الحر والعسيله ماشي كيف سي با الميم ريزولطا. انا جو كونساي ديروه بالعسل الحر وشوفوا ماشي بزاف دو كويير سوب. دونك صافا تقدروا ديروه اي سي تري تري بون. فوالا هنا راني نشوف في لا تكستور وراني نشوف بلي راهي ناقصه بزاف. دونك راح نزيد لها ما تجيش هكذايا ما تجيكمش فلويد بزاف. دونك تزيدوا لا فارين بالعقل حتى تشوفوا وين يعني وين لازم نحبسو. فوالا هنا كملت بلا ماغيز. فوالا هكذا. هنا تاني نشوف
اي سي بون. هنايا تقدروا تحبسوا هنا، وتحبوا الا حبيتوا يجيكم كتر تقدروا تزيدوا لا فارين. دونك هنا عندي دي مولا كيك، دي ميني مولا كيك ولا اون بوش ولا بات. شوفوهم هادوما بلا ما ديروا لهم ني لو بور ني لا فارين، دونك هما ما يلصقوش. داكوغ، طيبوا بهم ديريكتومون هكذاك، وتقدروا ميم تخليهم في لا بريزونطاسيون هكذاك بلي مول، تقدروا تنحوهم بيان سور. دونك ندير كامل لا بات فوالا بلا بوش، نحط لا بات. دونك هاد لا بات كي نديروها في لي مول نخلوها تريح 1 اور 2 اور في الفريجيدير، ما تخافوش خليوها تريح. انا خليتها اون دمي اور سانسيرمون جافي با الطون باش نخليها بزاف، دونك خليتها نص ساعه. مي جات ما شاء الله، دوك تشوفوا الريزولتا، يعني قد ما تخلوها تجيكم خير وخير. فوالا هذه شفتها ناقصه راح تزدلها. نديرهم في لو فور ابري ما يريحوا à 180 دوغري. اي فوالا لو ريزولتا فينال. شوفوا راني نص نحيت لهم لو مول هذاك اللي طيبنا به لي كيسات نقولوا ماشي مول، ونص خليته افيك باسكو لا بريزونطاسيون تقدر تكون هكذاك. دونك لا ريسيت دوجوردي ان شاء الله تكون عجبتكم، اي على بروشين. سلام.